عسلامة. لاباس عليك؟ مرحبا بك، يعيشك، مرحبا، تفضل. انت شكرا، عايشك. انت اللي كلمتني. اي انا اللي كلمتك. ال contrat نتاع اختك ان شاء الله. بالضبط بالضبط، ان شاء الله في الصيف، ان شاء الله بعد رمضان. عرس اختي. ونحبك تغني لي في فرحه ان شاء الله. ما لقيت نمروك كان بالسيف الحقيقة. واتصلت بك. رقمي عالمي موجود، موجود في الفيسبوك، اليوتيوب، voilà، في كل بلاصة رقمي موجود. هكا هو عاد قلت نجيبوك انت، تكون انت تفرح لنا، تعمل لنا جو باهي. مرحبا بك، شرف. وانت معناتها انسان شعبي هكا. تجي انت في الساحل، تغني في الساحل. اي جيت غادي، جيت برشا مرات للساحل. باهي، احنا البلاصة في نقولوا احنا في غزامه دار، وهي فيلا كبيرة. حاجة وعندها piscine و partie نتاع parasolات. حاجة مزيانه. حاجة مزيانه. اي. وباش نعطيك piste باش تشطح لنا الشطحه هذيك نتاعك المشهورة. اي على عينيا. صحيت. احنا جايين على كل spectacle. بالضبط. نمشي توا ناخذ لك، نجيب لك الفلوس توا في ساعة من الكرهبه. هاي لهنا الكرهبه. ونقصدوا ربي في ال contrat. d'accord. ان شاء الله. انت حضر، تشربش حاجة بربي. توا صاحبتي كانت هناك، كنا بكري نفطروا مع بعضنا انا وياها. يعطيك الصحة. قل لي انت شنو، خلينا نكلم لك شكون. ليه ça va، خاطر انا كنت نشرب توا. تسمع فيا؟ و ça va merci. بربي بربي. ضحكت وجهك يا خير. يعيشك يعيشك. واني خاصة اني. اني اي خليها اني هذيك. يعيشك يعيشك. كنا مع اصحابي لهنا، كنا فطرنا وخذينا في الاخر ال jus. مرحبا مرحبا. يعيشك. حنجيب لك الفلوس ونرجع لك. مش باطي عليك. شكرا، مرحبا بك. السلام عليكم. مرحبا يا اخوي. l'addition عاش خويا. حبيبي هذه ال client هذه باش نعمل لها contrat الفرح نتاع اختها، مشات تجيب في الفلوس من الكرهبه. يعني بالنسبة اللي تشوفيه كل واحد منه شيء خطير مش تاعها. شنو مشات تجيب في الفلوس؟ مشات تجيب في الفلوس من الكرهبه، عنده فرحتين باش نعمل لها contrat. فنان انت؟ فنان صابر حبيبي، مش كيفاش ما تعرفنيش انت؟ ما نعرفكش. معروف في العالم انا، حتى في الكره الارضية تاع الكوكب واحد معروف. مرحبا بك. مرحبا بك. باهي تخلصنا فيك l'addition؟ هاني قلت لك. يعني ما جاتش من قبيلة، مشي عندي service باش نبدلوه، خاطر تو باش يتبدل. بدل على روحك، اش عندي باش نعمل لك؟ والفاتوره. وانت كيفاش عندي اخت تخرج قدامكم ماشي مخلصة؟ باش نعسوا عليها، هي جاية معاك باش نعسوا عليها. ما جاتش معايا. نستناك شوية. حتى كان تستناني ما نجم نعمل لك حتى شيء انا. باش تخلصني في الفاتورة. ما عنديش كيفاش انا باش نخلصك. مالا شكون باش يخلص؟ شوف l'addition هاني قدامك. ليه شوفها انت، قول لي قد خاطيتني انا l'addition هذا. ودي فيها 100 و2000. عليه قاعد في كوكب انا 100 و2000. تشربوا من الصباح يا خويا، نعس عليك شكون جا قبل وشكون ما جاش. انا ما شربت شيء انا يا كانت صاحبتها لهنا معاها تشرب زاد. يعني انا ما شربت حتى شيء. اللي يحصل لي يدفع. والله انت تعملوا فيها ديما الحملة؟ لا انا اول مرة، اول حاجة اول مرة خلصت. هي مالا خلصت لي فاتورة على شباب. لا ما عنديش خلصك انا، جاني 2000 و2000 خديه 100 و2000. يا حبيبي خلصنا يرحم بوك. عايش حبيبي. خلصنا نمشي نبدلوا service نا. كيفاش تحب نحكي معاك انت؟ كيفاش تحكي معايا؟ كيفاش تحب نحكي معاك؟ تحب انت؟ انت كيفاش تحب؟ اختار في هذه اللغة تحب نحكي. خلصني انا نحب تخلصني. اللغة تخلصني. انا مانيش باش نخلصك. كيفاش ما تخلصنيش؟ ما نخلصكش لاني انا ما صرفتوش هذا. هاي يا خويا نعطيك مهله. مهله اللي هي كان جيت. مهله اللي كنتي شوف امورك وخلصني. لا مش لي انا، مش لي انا. مش نعمل هاني مش نعمل دوره ونرجع لك. زارتنا البركة. هاي ايش عملت خويا؟ والله ما عندي ما نعمل. هاي خلصني يرحم بوك. هاي تو انت واقف ولا قاعد معناها كيفاش الحكاية؟ ما فهمتش انا كيفاش. كيما تحب انت يا خويا. العصفور فيه شكون زواء؟ يا ودي انا مانيش عصفور، انا صابر حبيبي. ايه يا حبيبي عايشك صابر حبيبي. خلصني في الفاتورة نقصد ربي على روحي. عصفور شبيك يا ودي؟ لاباس في راسك انت؟ انا نمشي نقصد ربي باش نبدل service. انا نمشي ربي معاك وبعد من قدامي يرحم والديك، راني بديت ندخل بعض يا ماما. نحاولوا نفضوها بشوية خير. تفضل امشي. انت ايش تخدم انت؟ انا نغني. تغني باهي. نغني ونطير في السماء. عندنا تعويض اخر نجموا نعملوه. كي نبدا طاير المخ. غني لنا شوية نسمعك. كان هكا نولوا خدموك لنا في القهوة. يخدم خويا، استدعاني في الليل وخلصني. انا نسمع صوتك ما نعرفكش انا. لا معروف خويا. اي انا ما نعرفكش. معروف. باهي غني لي ترى. تدخل على الفيسبوك صابر حبيبي تسمع الدنيا، تسمع وتشوف spectacle نتاعك. يا غني لي نسمعك. تو انا في ال stress هذايا، في العصب هذايا، انا باش نجم نغني لك. اي مالكش باش تعمل، مالا خلص فاتورك ما تغنيش. تو انا نجم نغني لك تو انا هكا وانت سي خدمتني. باهي خذ راحتك. ركحني شوية كي واحد راني تسكرت راهو يرحم والديك. باهي خذ راحتك خويا. الطفلة خلتني في الدنيا ومشيت، يعجبكش تو يا ودي كان. لا اسمعني يا حبيبي عايشك، رايد روح غني لي انا اسمعك. انت شنو تغني؟ شعبي؟ شعبي بالطبيعة اي. ولا وتري؟ نغني الدنيا كل انا ونحطك كتبق الورد. ترى اعطينا شوية. اعطينا شوية شعبي. باش نغني لك ما نجمش نغني. يا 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 ليل. ها؟ ذا علي ذا علي. ماشي يالج عاود صح ضرب. هاي حلوة برشا. اطربني تنفذ ذلك، اطربني خويا. ما تمسنيش امان، دخل بعض يا مان. يا ليل يا ليل. ها؟ يا ليل يا ليل يا عيني. ها؟ زيد نسمعوك شوية امشي. يا ليل. ها؟ هاك تعرف تغني امشي. العين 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 ميزان يا ليل. لا العين العين ميزان والقلب للقلب فازع يا ليل يا ليل. كمل وصل. حبيبة انك لا تجلب على حسان يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل. حبيبة كذا تجلب على حسان ما تهرب عن كلم واجه. برافو يا ليل. برافو. ايه خويا تسيبني نمشي على روحي. لا خلص فاتورة وامشي على روحك. انت توا على الاقل بردت لنا اعصابنا شوية. ما هي خلص فاتورتك. بيني وبينك ربي لما تخلصني انت باش تخلصني توا. خذ لي امور الفاتورة ها نمشي نروح على روحي يرحم بوك. السيب هنا قال شبيك يا ودي تبر نمشي بعدني يرحم والديك، تبر نمشي يا ودي بعدني يا ودي شبيك انت يا. باهي اسمعني شبيك هبت يدك تبر نمشي يا ودي شبيك. باهي نقسم بالله كان نخطفك بكعبه قوش والله ربي اللي بيصب عليك الماء والزهر. باهي تخلصني في الفاتورة يرحم بوك، خلصتي في الفاتورة وما غير مشاكل وما غير من غير ما تكبرها عايش خويا، من غير ما تكبرها. ساحتي الاحوال مزبلة وحالي يعني بينها ربي جاي باش نخدم. حاط ب 120 دينار في كرشك وما تحبش تخلص العباد. والله العظيم الا ذقت منها شيء قسما بالله. عليه هكا باين ماكل هكا تبارك الله. وين يا الطفلة وين يا خويا؟ لا اله الا الله. بابا اسمعني باهي نكلمك بالشويه من غير عرك من غير مشاكل عايش. حبيبي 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 عليه يا خويا هايك يا غالي. شبرك الراجل لا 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 هايك هايك البوك عليه بجي ربي. حبيبي حبيبي وينك امان تو نعملوها سطحه تو. هاي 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 حبيبي. امشي.